السلام عليكم الخوت. كما كتشوفوا الفرق ما بين البيبان اللي كيكونوا ملاح والفرق ما بين البيبان العاديين. هادو هما البيبان العاديين، تا هما فيهم على حسب الشركات الزيت كبيرة، على حسب الشركات، كل شركة كيفاش كتجيب épaisseur ديالها. تا هذا راه كيبدا الباب من 25 في الباج وانت طالع 1534 على حسب الباب تا شنو باغي، واش تشكلو بزاف ولا دير له الطولة المضروبه بالروب، وداك الشيء كيبقى على حسب ال client. غير باش تعرفوا بالنسبة للناس اللي بغات تصايب باب، كما كتشوفوا هذا الباب هذا غادي تصايب، هذا راه conforme، كاين conforme ديال الفا وكاين conforme du Maroc، بجوجهم زوينين. ها هو ال conforme du Maroc كيكون زايد فيهم كاملين باش تعرفوا شنو كاين. هذا ال confort تا هو مليح. هذا الباب هذا غتنساه، ها باش تعرف. قرش قارن ليا دابا بحال هاد البيبان اللي بغيتي تصايبهم عندك من عاوتاني من 40000 ريال حتى ل 54000 ريال، وزيد طلع عاوتاني داكشي على حسب، ما كيتحدش. كما كتشوفوا الخوت هذا الباب هذا كتهنى الابد، هذا كتصايبو بالثمن ولكن راه كتهنى. هذا غيتصايب بالجص طاديب quatre quatre sablé كامل، غيجي simple وغتهنى للدوام. هذا الباب هذا تصايبو بالثمن، كنصحك فيه بالنسبة لل client اللي كيدوخوا في البيبان. اما بالنسبة للعاديين راك عارف كيدوزو تا هما واحد المدة، ولكن ماشي كبحال هذا ال conforme هذا كتنساه. هذا راكم عارفين ستاديب ما كيتبوره ما والو، لقاو الله كبر كبيرة ديما، ماشي بحال الطوله. الطولة شوية كنلقاو فيها مشاكل، كدوز واحد المدة كتبوره لتحت. هذا يتصايب بالجص طاديب غتهنى. كما كتشوفوا المهم حتى تهرست قدر الله تهرست الدجاجة، المهم كتبقى شاده راسها، حيت الدجاجة كتكون لاصقه مع دجاجه ويكون sablé كيعطي واحد الجمالية بحال هكا simple مخير بالكانو ديالو بالساروت ديالو. كما كتشوفوا ال 45 ما عنديش الفج انايا، انا اقسم بالله لقى دابا دار على السيلو باش نغيز. انا ما عنديش، ديما كنفكر في finition، ما نخليش الفج. انا ما كيجينيش واخا نعاود الطرف، سبحان الله كنبقى مرتاح بحال هكا، ما كيجيني داكشي مغيز. ها انتم الخوت، لا من ال parclose لا من كلشي، راه ال parclose ديروا لها هكا الخوت تتقاد كلشي. انا كنزومي لك على les détails باش تعرفوا finition والجاز طاديب. المهم بالنسبة للناس اللي غيصايبوا بيبان، يصايبوا بيبان شي حاجة 45 46 غتهناو. اما من تما كتصايب باب مضروب بالروبو ب 1500 راه ما قالك والو، زيد واحد شوية وصايب باب تهنى كاع الدوام، فهمتي؟ ها البيبان الملاح مابقاوش قارنوني. بنادم كيصايب لك باب ب 700 درهم تيقارنو مع هادوك، كيقول لك لقيت الخاص من الثمن. الانسان يصايب شي حاجة مزيانه وكيتهنى. وهي مسكين عاوتاني واحد المسالة على حسب كل واحد وسميتو المادة ديالو على حسب ال client. المهم بالنسبة لل client اللي تيكونوا على قد الحال وعندهم يصايبوا بيبان ملاح بحال هادو راه غتهنى. راه ال barre وال épaisseur راه قداش راه كتهنى. ها هما كما كتشوفوا ها l'épaisseur ديالو راه شي حاجة زوين، راه ما تعوجو ما والو، شي حاجة مليح كما كتشوف. المهم هادشي بالنسبة لل client. وبالنسبة للدرويش هو راه في هادشي راه فيه مزيان والعيان، والله يحسن العوان على كل للجميع. وهادشي اللي كاين، حنا كنهضروا مع الناس اللي مسكين عليهم الله كيبقاو يتشطروا بزاف، صايبوا حاجة مزيانه وهنيو الوقت. السلام عليكم.